مساء الخير يا أصحابي، كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم يا رب. الأيام المباركة شعبان ورمضان، يا رب في الأيام المباركة دي يا رب يتعاد علينا كلنا، على كل الكوكب، على كل الكوكب، يتعاد علينا كلنا بالسلام والصحة والخير والسعادة. موضوع الفيديو النهاردة آية عادل والحبل على الجرار. آية عادل والحبل على الجرار، يعني آية عادل مش الأولى ولن تكون الأخيرة. آية عادل مش الأولى ولن تكون الأخيرة. للأسف أخيرا لو انتوا خدتوا بالكم مؤخرا، يعني حوادث قتل وذبح وتعذيب والتعنيف الجسدي والعنف الجسدي الرهيب، والحوادث من كتر ما هي صعبة انت بيجيلك ايرور كده في دماغك، ما بتصدقش كمية ان الحادثة بشعة. انت مش ما بتقدرش تصدق بشاعة الحادثة. بتفضل يومين 3 تفكر، معقول في راجل يعمل كده في مراته اللي هو بينام في حضنها، مراته اللي جابت له عياله، مراته اللي بتطبخ له اكله وبتراعي بيته وبتنظف له بيته. معقول في راجل مهما كانت الخلافات يعمل كده في مراته حبيبته ام عياله؟ معقول في غدر وفي خسه كده؟ الحوادث بشعه. فيديو النهارده عن كام حادثه كده. انا ما جبتش كل الحوادث طبعا لان حوادث كتير جدا، انا جبت بس الحاجات اللي هي فيها يعني طرق جديدة للتعذيب والقتل الإيذاء، طرق جديدة كده، طرق مبتكرة. طيب فأنا هديكوا كام حالة كده. طبعا ربنا كلهم ربنا يرحمهم ويغفر ليهم، السلام لأرواحهم. وأتمنى من جوه قلبي ان مصر والدول العربية، بس خاصة مصر، يعاد النظر في القوانين والتشريعات تجاه الجرائم دي. يعني أتمنى ان القوانين والتشريعات يعاد النظر فيها، لأن الجرائم بشعة، ومن آمن العقاب أساء الأدب. من آمن العقاب أساء الأدب. العقاب حاليا اللي موجود في القوانين والتشريعات يعني بيخلي الرجالة تتمادى في الجرائم دي. هنشوف بعض الحالات كده، قولوا لي رأيكم ايه في الحالات دي. عشان كده انا قلت آية عادل مش الأولى، لا يعني هي مش الأولى وهي مش الأخيرة، في لسه جاي كتير. طيب عايزة أوريكم حاجة. مثلا الحالة دي اسمها إيمان عادل. إيمان عادل. طيب إيمان عادل حصل فيها إيه؟ إيمان عادل دي طالبة بكلية العلوم، تبلغ من العمر 21 سنة. قتلت داخل منزلها على يد شخص استأجروا جوزها لاغتصابها. يعني جوزها عشان كان عايز يطلقها فبعت لها واحد يغتصبها عشان يطلع يصورهم، عشان لما تيجي تطلب الطلاق يبقى معاه فيديو الاغتصاب ده فيثبت عليها قضية زنا فما تطالبش بحقوقها. طبعا هي قاومت الشخص اللي كان عايز يغتصبها، اللي بعته جوزها، قاومته، فهو قعدت تصرخ وتجري منه، فهو خاف فخنقها وقتلها قدام
قدام طفلتها، قدام بنتها. دي اسمها ايمان عادل. اوكي، طيب تعالوا نشوف حاجه تانية. الست المسكينه دي من يومين 3 كده، شايفين اللي تحت بقها؟ الست المسكينه دي طبعا جوزها شربها، كهربها وشربها بوتاص. بوتاص ده الماده الكاويه، ماده كاويه. وقال لوكيل النيابه انا بس كنت عايزه ادبها والسعها في لسانها، بس الظاهر هي يعني حبت طعم البوتاص فشربته كله. انتوا متخيلين هو بيقول ايه لوكيل النيابه بعد ما كهربها وشربها بوتاص؟ طبعا الست دي هرب، يعني هو كان مكتفها وعذبها وكهربها وشربها بوتاص وسابها. هي بقى هربت من كل هذا العذاب بمساعده اطفالها، وركبت تاكسي، والتاكسي وداها المستشفى. ما كانتش عارفه تتكلم لانها شربها بوتاص، فما كانتش عارفه تتكلم لان الاحبال الصوتيه راحت، فخلاص صوتها راح. فكتبت لهم ان جوزي عمل فيا كده. فلما اتقبض عليه قال لي وكيل النيابه انا بس كنت عايزه ادبها والسعها في لسانها، بس هي الظاهر بقى البوتاص عجبها فراحت هي شربته كله. طيب المسكينه دي مين هي؟ اكيد كلكم عارفينها، مريم اللي اتقتلت بدم بارد واترمت في نهر في سويسرا. مريم مجدي اكيد كلكم قصتها كانت معروفه جدا. مريم دي من المنصوره، من الدقهليه، راحت تاخد بناتها خديجه وفاطمه من طليقها او من جوزها في سويسرا. جوزها مصري مزدوج الجنسيه، مصري سويسري. خدت حق الحضانه للبنات فاطمه وخديجه. جوزها مسكها قتلها ورماها في النهر. مريم مجدي. طيب طبعا آية عادل يقال الله اعلم حادثة السقوط من الشباك. بس في يا جماعة في قصة او حادثة سقوط آية عادل في حاجة اسمها معطيات، مؤشرات، في دلائل، في معطيات ومؤشرات ودلائل تخليك تحس او تشك انه مش انتحار. لا مش انتحار. آية عادل تحس كده ان ما كانش انتحار. اولا الزوج ليه تاريخ طويل في تعنيفها وضربها، وصوتها صوت صريخها وصوتها الجيران شهدوا انها على طول بتتعذب وبتتضرب. ده دليل، ده مؤشر بينديكيت حاجات. طيب في صور هي كانت بعتاها وكلام هي كانت بعتاه على الواتساب لاصحابها ولاخواتها عن تعذيبها وضربها، رسائل وصور. الزوج ليه ماضي وتاريخ في هذا الموضوع، التعنيف والضرب، وزوجتين قبل كده هربوا منه بسبب الضرب والتعنيف والإيذاء. في واحدة يا جماعة بتفكر في الانتحار، هتطلب الطلاق وتنزل تشتري في شقة في مصر في اسكندرية جنب أمها وتطلب الطلاق، وفنانة تشكيلية بتحب الحياة وبتحب الفن وبترسم. في واحدة هتروح تنط من الشباك وهي في المطبخ بتطبخ الأكل. يعني اللي هيفكر في الانتحار مش هيقوم يطبخ. انتي بتفكري في الانتحار او واحد بيفكر في الانتحار. الانتحار ده يا جماعة يعني قرار الناس بتوصل له بعد ما يكونوا في اكتئاب وفي عزلة وفي سواد. الست يعني كلها حياة وفن وحب للحياة وداخلة في المطبخ. ويعني الجيران لما شاهدوا قالوا ان لما آية بعد السقوط وراحوا البيت لقوا البصل متقطع في المطبخ
وحلل الطناجر بتاعه الطبيخ على النار، والنار شغاله على الاكل، وبصل متقطع، والست كانت واقفه بتطبخ. في واحده بتطبخ هتفكر كده وهي بتقطع البصل؟ لا، انا اكسكيوز مي، انا رايحه انتحر واجي، معلش ثواني معلش. فالحادثه يعني الله اعلم. طيب ده بقى مين الامور ده؟ مين الامور ده؟ مين ده؟ طيب، قضت شرطة منطقة مكة المكرمة على مقيم من الجنسية المصرية لاعتدائه على زوجته ووالدتها. يعني هو يا ريته يعني راح البيت بمطوة بسكينة، قتل مراته وحماته بسلاح أبيض إثر خلاف بينهم، مما أدى إلى وفاتهما الاثنين، وجرى إيقافه واتخاذ الإجراءات النظامية بحقه. ده عايش في السعودية ومراته عايشة في السعودية وجايبه له عيال وبيشتغلوا هما الاثنين، في خلافات حصلت بينهم، فالحامة كانت موجودة، فهو جه بقى بالمطوة أو بالسكينة، راح بم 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 قتل مراته وحماته. ياسمين عصام معلمة لغة عربية تبلغ من العمر 27 عام، قتلت بوحشية بالغة بعدة طعنات على يد زوجها داخل سيارة أجرة بينما كانت تحتضن طفلتها الرضيعة بين ذراعيها. أصل جوزها كان طالب منها حاجتين وهي ما سمعتش الكلام. تستاهل، هي ليه ما تسمعش كلام جوزها؟ تستاهل بصراحة. يعني طلب منها لما كان في التحقيقات، قال لهم أصل أنا كنت طالب منها تقطع علاقتها بأهلها وما تشتغلش عشان ما يكونش عندها مصدر رزق وقوة، وتقطع علاقتها بأهلها عشان تبقى كده ايه، وحيدة كده، عشان ايه؟ العيلة والأهل سند، فعشان ما تبقى ضعيفة، ما فيش سند، ما فيش فلوس. فهي ما سمعتش الكلام، كانت بتبقى على اتصال بأهلها وبتشتغل، فهي ما سمعتش الكلام. فهو اشترى سكينة وسنها كويس قوي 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 قوي، وكان مقرر يذبحها في بيت أهله. فمامته قالت له لا، ما تذبحهاش هنا، هتوسخ لي السجاد بقى والدم يطرطش وتوسخ لي السجاد، يلا اذبحها في حتة تانية. ده الكلام على فكرة منشور في التحقيقات، الراجل قاله. قررت اني اخلص عليها ببيت امي، بس امي رفضت، وسخ لها السجاد، الست غسه السجاده وتعبانه فيها. فراح عمل ايه؟ ذبحها في سجيره الاجره بعده طعنات بوحشيه بالغه وهي حاضنه بنتها الرضيعه. طيب مين دي بقى؟ مين دي الضحيه دي؟ مين الضحيه دي؟ فاكرين قصتها؟ الضحيه دي اتقتلت برضو للاسف بشكل بشع. دي أبشع يمكن قصة فيهم، لأن هي صرعت الموت في 5 أيام. الضحية دي صارعت الموت في 5 أيام. 5 أيام كانت بتنازع وبتطلع في الروح. ليه؟ لأنه هو قال ما حسيتش بنفسي. هو طبعا رجل أعمال وساكنين يعني في التجمع، في هم هاي كلاس وكده وساكنين في التجمع. ما حسيتش بنفسي وأبرحتها بالضرب والخنق وتركها تصارع الموت 5 أيام. هو عمل ايه بعد ما ضربها؟ خنقها جامد قوي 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 لدرجة انه قطع لها البلعوم. خنقها جامد قوي لدرجة ان البلعوم اتقطع، زورها اتقطع. فلما زورها اتقطع سابها تنزف وسابها تصارع الموت 5 أيام. يعني انت كنت متعصب فضربتها وخنقتها. طيب بالنسبة لبعد الضرب والخنق 5 أيام، ما كنتش يعني في ال5 أيام كنت متعصب؟ ما هدتش ولا ثانية في ال5 أيام؟ ما قررتش انك طب اخدها مستشفى انقذها؟ لا، سابها تموت. فضلت تصارع الموت 5 أيام.
وداها المستشفى. هم حاولوا ينقذوها وعملوا لها عمليات، بس كانت بقى خلاص يعني كانت سبتك، كانت جالها تسمم في الدم، لان لما قطع البلعوم الجرح عفن، الدم تلوث وحصل لها تسمم في الدم، بقت سبتك يعني، فما لحقوهاش، عملوا لها عمليات كتير وما لحقوهاش. فدي كانت يعني برضو ابشعهم، ان هي فضلت 5 ايام تصارع الموت، 5 ايام وهي بتطلع في الروح وبتنازع. فأي عادل والحبل على الجرار، أي عادل ليست الأولى وليست الأخيرة، وهنفضل كل يوم نسمع حوادث بشعة عن تعذيب وقتل وخنق وضرب. وأتمنى من بلدي الحبيبة إن احنا نراجع وننظر بعين المراجعة للقوانين والتشريعات بخصوص الجرائم دي، في القتل والضرب والتحرش والاغتصاب، الحاجات اللي تخص المرأة. يعني أتمنى ننظر بعين الرحمة والعدل للقوانين والتشريعات اللي تخص المرأة. بحبكم يا أصحابي، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات واشتركوا في القناة واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. بحبكم.